السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي قناة المرأة، كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. اليوم جيتكم فيديو مختلف، غادي نسافروا من مدينة العرائش إلى مدينة طنجة اللي كنوعدكم نعمل لكم حلقة عليها. الحقيقة هي خصها جوج الحلقات ولا ثلاثة لأن هي مدينة كبيرة وجميلة بزاف. اليوم بنتي عرض علينا في الغداء في مدينة طنجة، غادي نتغداو معاها وغادي نعملوا معاها الميريندا ونرجعوا بحالنا. تعطلت شويه، كان خصني نشارككم كل شيء داكشي اللي انا كنت طبعا. هذه هي الشلاطه اللي عدلت بنتي، هذا ال dessert هو معدل مصعبه ونغرفو اللحم نوريوه لكم. كنبغي نشارككم اي حاجه انا كنعمل. جينا ضياف عندها مدينة طنجة الجميلة، شي نهار نعمل لكم حلقة عليها. هي في الحقيقة ثلاثة الحلقات ولا أربعة لأن مدينة كبيرة وعتيقة. هذه هي المهلبية، غادي نعمل لكم حلقة ديالها إن شاء الله الرحمن الرحيم. كتزيد مليحة غير راس الكتارة، شوية الإبزار، كتجيها زعما هشيشة ورائعة. كتجي شحال نص كاس ديال زيت البلدية، نص كاس ديال زيت البلدية، كتعجنها كتجيها واعرة. فهي تخلط عجينة ونرجعو معكم ملي توجد العجينة. هي ديالنا هي معجونة، زينة السوق ديالها كيفاش كتجي كتبعك. اسمح لي حيت يد وحده كتصور ويدي حدا هي بنتي كتخلط شويه ديال الحريشه. حنا كنعدلو كلشي بيدنا، ما كنشريو حتى شي حاجه. ها هي عجينة البيتزا، ها هي نوجدو نرجعو معكم العجينة ديالنا. حنا كنرجعو البيتزا باش نعدلوها، والحريشه راه هي كطيب. هي كتخلطها كتدلك. كرشي كتحركها هي انت شوية. ندير لها زويته ومليحه، زويته بلديه طبعا. زدت شوية الماء. الحريشات ديالنا هما كيطيبوا، منهم مستويين، هما دابا كيطيبوا. ملي يوجدوا نرجعوا معكم. عشوائي. عماد عماد. هذا هو السوري. عيما من عبادين هنايا. شي مزيون. زعما كنشوف. وزيتونة بيتونة. ماما علاش؟ ادم حيد حيد ادم. هاد ولاد بنتي ادم واريش. شحال كتكون الحلاوة ملي الانسان كيكون عنده الحفايد ديالو، واحد الشيء، واحد الاحساس رائع. غالبا. ماشي شكون يدخلونا الدار. والله انا كاع. في هذا السوريمي وزالة كتجي. هي دابا هي عدلات بنتي وجداتها، ندخلوها في الفران باش توجد. ملي توجد ترجع معكم. فيها صوليس، فيها التونه، فيها الزيتون، فيها ديك. يلا هادو وجدنا هاد كب كيك. ما عملت لكمش المقادير ديالو، شي نهار نعمل لكم شي حلقة ديالو، حيت انا جبرت بنتي خلطات كنت لهم التزيين النهائي. هما كيفاش كيجيو مزيونين رائعين حلوين، كيعجبو الدراري. دابا هادي هي المريضة ديالنا اللي وجدنا عند بنتي في الدار ديالها، فهمتي؟ كلشي عدلناه بيدنا، ما شرينا حتى شي حاجة. مرينده بسيطة وبثمن رخيص ولكن لذيذة وواعره. وانا كنبغي نشارككم كلشي المتابعين ديالي، وما كاينش ما احسن من اللمة والعائلة والحباب والوليدات. طب الله ربي الحبيب دائما نبقاو مجموعين ودائما نبقاو احسن الاحوال، وربي يرفع علينا هذا الوباء ونرجعوا للحياة ديالنا العادية. والله الا لين يعمل الان ديال المشاهدة. تنعس ولا الصحة فيها صحة تتعلق. عندها الصوت بزاف التعليق.